عليكم الشيرات، ان شاء الله تكونوا خايا. donc نرحب كاع ب les abonnés جدد و les abonnés قدام، نقول لكم نموت عليكم قانون. donc اليوم انا حن partager معكم deux choses. الحاجة الاولى ن partager معكم recette تاع المحاجب، والحاجة ال deuxième vlog في magasin اللي بيحكوا الحاجة 1 euro. donc ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، يعجبكم ما تنساوش like و commentaire و abonner، وان شاء الله تشوفوا حتى في التالي هذا الفيديو وقعدوا معايا. هنايا راني في magasin يبيع كل حاجة 1 euro. donc ça fait longtemps ما رحتلاش وبغيت ن partager معكم واجب صوالح جدد. donc صوالح جدد ما جبتش grand chose. donc كاين كيسان جدد وكاين طباسه et tout قدم. donc voilà، الساكنين في مارسيل كاع يعرفوا له، بالك كاين يعرفوا له، كاين ما يعرفولاش. donc قلت لكم franchement يبيع بزاف صوالح شابين، mais كاينين قالوا لي est-ce que هو يبيع كل حاجة 1 euro؟ non، c'est pas زعما كل حاجة 1 euro. كاينين 1 euro، كاين plus de 1 euro، وكاين après تشوفوا le prix et tout. donc نخليكم تشوفوا، après ان شاء الله نرجع لكم. هادو les boîtes تاع البيض جابهم جدد، راهم كاع بيهم. donc هنا راني داخله للدار، هنايا ماما رايحة دير العجينة تاع المحاجب. donc دارت سميد يكون رطب، دارت la farine، مغرفه صغيرة تاع ملح، mais les mesures ما نقدرش نقول لكم شحال دارت parce que دارت عينيها ميزانها، وخرطت بال pétrin، ودارت كاس ما يكون دافي لا بارد لا سخون moyen. وهنايا راهي دير شوية وراهي تخلط، راكم فاهميني كيفاش. هنايا راني رايحة ندير la farce تاع محاجب ب la viande hachée. franchement تجي بزاف بنينه ب la viande hachée. donc هنا في les ingrédients لازم بصل، la viande hachée وطوماطيش، وفي les épices الحرور والحمار والملح والزيت. donc ما قويتش بزاف الثوم، قلت لكم الثوم بصل pardon، parce que البصل ما نبغوش بزاف. درت quantité صغيرة، درت 5 حبات هكايا تاع بصل. voilà هنايا راني درت شوية تاع زيت خليته يحمى. كي يحمى هنايا راني رايحة نقلي البصل، قليته مليح، لازم يتقلى très très bien. هنايا راه يبدا يتقلى لي، وهنايا راه تقلى لي مليح. كي تقلى لي مليح درت طوماطيش، قليت الطوماطيش فاني مليح حتى تذوب لي هذيك الطوماطيش مع البصل، يذوبوا لي très très bien حتى تجي هذيك la sauce. وهنايا درت les épices، درت الحرور والملح والحمار. donc c'est ça. وهنايا راني نخلط، و après درت la viande hachée، mais la viande hachée قليتها وحدها. donc c'est ça. هنايا après راني نخلط كيما راكم تشوفوا. après زدت الحرور، راني نخلط la farce bien. هذاك الحرور لازم يتخلط très très bien، وخليته يتقلى في غرضه. après كي تقلى لي bien درت la sauce tomate liquide كيما راكم تشوفوا. و voilà هنايا ماما la pâte راهي دير لها في les boules كيما راكم تشوفوا. كي درت لها les boules خليتها ت reposer، وهنايا la farce راهي طابت، شوفوا كيفاش جات. ايا هنايا ماما راهي تحل في العجينة كيما راكم تشوفوا. كي حلتها لازم الزيت، après تبلعتها على 2 خطرات، على 4 خطرات، je sais pas كيفاش نفهمكم. donc دوك تشوفوا كيفاش دارتها. après دارت شوية تاع la farce، après بلعتها وطيبتها طيبتها. donc voilà. وهنايا راهي طيب. هنايا شوفوا كيفاش جات المحاجب. donc ما صورتلكمش غاية parce que كانت شوية التليفون تاعي كان شوية خاسر، جات بزاف بنان، وراني حليت لكم حبه كيف جات. donc هنايا نخليكم ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، يعجبكم ما تنساوش like commentaire و abonner. donc الحارة هنايا راه خريف ماشي تاع صيف، الهواء البرد ما نحكي لكمش. Donc نخليكم مع فيديو جديد، مع السلامه، وان شاء الله يا ربي يرفع علينا هذا البلاء. مع السلامه.